الزوار في خطر على حكي ورده. عبد الامير الشمري، انا وصلتكم معلومات اللي راح يطبون الكربله واللي راح يفخخون واللي راح يسوون. انطيتك كل المعلومات وانطيت الربعك كل شيء، وقالوا عبد الامير الشمري يعرف، وانا عد كلامي. الوردة العراقية اللي هي رسمية صاحب مهدي، عد كلامي، انطيتكم كل شيء الامر وانطيتكم كل التصويرات، ويا رب يحمي زوارنا ويا رب يوصلون بسلامه. فيا عبد الامير الشمري، انا وصلت لك كل شيء، وصلت الربعك والصورة والصوت وين وهسه هم وين هم، كل شيء وصلته. وانا هسه شلون ورده العراقية عرفت قبل الامن الوطني والاستخبارات، وزارة الداخلية، وزارة الدفاع؟ شلون ورده العراقية عرفت قبل جميع اصناف قواتنا الامنية؟ شلون ورده عرفت سالفة والحكي اللي حكيته ب live، يعني ب live، مو يعني مثلا مصوره مقطع ودازته خلينا نقول الكذا.